السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم، معكم محمد الصغير في حلقة جديدة عن مدونة العالم الافتراضي. في هذه الحلقة سأريكم طريقة إصلاح يد LBS3 في أقل من 5 ثواني. طبعا قبل قليل تعرضت لمشكلة بأن هذه اليد لم تعد تشتغل، فاعتقدت بأنها قد احترقت، ويعني على وشك أن قمت سأرميها في القمامة أو أضعها في أي مكان آخر. ولكن حل هذه المشكلة بسيط وبسيط جدا. عندما فسدت هذه يد LBS3 لم تعد تشتغل، أضغط على زر الBS، أضغط لم تشتغل. وصلتها بالحاسوب، وصلتها بالبلاي ستيشن، لا توجد أي شيء ولا يظهر أي لون أحمر في هذه الأزرار أو هذه الأضواء. فحل هذه المشكلة فقط سهل جدا، وتقوم بقلب يد LBS3. تجد هنا هذه النقطة أو هذه الزر، هذا الزر الريستارت، يعني وكأنه سيقوم بعمل ضبط مصنع لهذه اليد، ويقوم يعني بإعادتها إلى إعداداتها الافتراضية وإعداداتها الأولى. فتقوم بأخذ إبرة أو عود أسنان أو أي شيء، أو حتى هنا يعني خلال، تقوم بأخذها هكذا وإدخال هذا الإبرة هنا في هذه المكان هكذا، وتقوم اسمع يعني يوجد زر هكذا. عندما تضغط على هذا الزر وعندما ضغطت على هذا الزر وضغطت على زر الBS، اشتغلت اليد وبدأت تشتغل بدون أي مشاكل. أتمنى أن تكون هذه الطريقة وهذه الحلقة قد نالت إعجابكم، ورجاء إذا أعجبتك هذه الحلقة لا تبخل لي بالنقر على زر لايك، وكذلك سبسكرايب يظهر الآن أسفل الفيديو على يمينك. قم بالنقر عليه قبل انهاء الفيديو للتوصل بجديد الحلقات الشبه يومية في كافة المجالات التقنية على مدونة العالم